السلام عليكم. غنديرو اليوم التصحيح ديال هاد ليكزامان براتيك اللي تحط في 2016. دونك هنايا عندي ان poste de distillation et de séparation. Présentation du système. Ce système permet d'extraire par distillation l'essence de l'eau des fleurs d'oranger. L'essence est un produit de base utilisé en parfumerie. Il est stocké dans un réservoir. L'eau de fleurs d'oranger est un produit d'usage courant. Elle est mise en bouteille pour la commercialisation. Donc le système هذا كيستخرج هذاك بحال قلتي داك المزهر ديال هاد لا فلور دورانجي، وكيستخرج en même temps ديك l'essence. donc l'eau de fleur هي هاد المزهر هذا، وقالك ان برودوي d'usage courant اللي كيتستعمل في الحياة اليومية، وتيستخرج en même temps يعني بالميم بروسيدي كيستخرج ليسونس دو فلور اللي هي ان اوتر برودوي يعني اكثر تركيزا اللي بغينا نقولو. بحال قلتي الروح ديال هداك المزهر بوحدها هي اللي سماو انا ليسونس دو فلور، وداك المزهر اللي كيتستعمل يعني بشكل يومي هو لو دو فلور. Description. Le croquis suivant représente le système qui est constitué de un poste de distillation et de séparation, une chaîne de mise en bouteille, une salle de commande et de contrôle du système. Donc كيفما كتشوفوا هنايا في هذا الرسم عندي ثلاثه د الحاجات، واخا نشوفوا من بعد حنا غندرسوا غير اون سول بارتي من هذا الشيء هذا. دونك عندي هنايا لو بوست دو ديستيلاسيون دو سيباراسيون هو اللي كيديروا فيه ديك العمليه ديال التقطير ديال داك ديال دوك لي فلور اللي غيستخرجوا منهم، ولا دوك لي فلور دورانجي اللي غيستخرجوا منهم داك الموارد وداك المزهر وليسونس ديالو. او ميم طون عندي واحد لابارتي كيديروا فيها، دونك هنايا بالنسبه لهاد لابارتي الاولى ديال ديستيلاسيون داك التقطير هو تيكون فهاد لو شودرون هذا كيديروا ديك العمليه ديال التقطير، يعني كيسخنوا الماء وداك الشيء تيدخلوا فيه دوك لي فلور دورانجي وكيقطروهم. كيمشي داك الشيء داك البخار كيطلع فداك لو تيوب اللي كتشوفوا تما عند داك لو كوندونساتور، وتما فين كتتم ديك العمليه ديال التقطير، وكيطيح الميلونج ديال لو دو فلور مع ليسونس دو فلور كيطيحوا في داك لو سيباراتور اللي الدور ديالو يفرقهم بجوج. جهه تيكب فيها لو دو فلور اللي غادي يتعمر من بعد في لو بوست الثاني اللي هو لا شين دو ميزون بوتاي، وداك ليسونس دو فلور راه كتمشي فيغ ان اوتر ريزيرفوار اللي ممرسومش هنايا في لو سيستيم، وعندنا ديك لا سال دو كونترول بوحدها. Le poste de distillation et de séparation. Donc le poste de distillation est constitué d'un palon de levage, d'un chaudron et d'un condensateur. Le chaudron peut contenir jusqu'à 5 paniers de fleurs d'oranger de 100 kg chacun. Le palon assure le placement des 5 paniers un par un dans le chaudron. L'accrochage des paniers se fait manuellement. Le chaudron contient de l'eau potable dans laquelle sont immergés les paniers. L'eau est portée à ébullition grâce à des résistances chauffantes. La vapeur produite est dirigée vers le condensateur qui la transforme en liquide, qui est un mélange d'essence et d'eau de fleurs. Ce mélange passe par un séparateur muni de deux sorties, une sortie pour l'essence de fleurs reliée à un réservoir non représenté, une sortie pour l'eau de fleurs d'oranger. Cette eau sera ensuite mise en bouteille. Donc كيفما قلنا هنايا كيلخصوا هاد العمليه هادي. دونك هنايا الاضافه اللي غنضيفو هو ان لو شودرون كيهز 5 ديال لي بانيي ديال 100 كيلو ديال لي فلور دورانجي ديال داك الزهر، وباش كنهزوهم بداك لو بالون اللي شفنا في لو شيما اللي راه فيه تما جوج ديال لي موتور. حنا غادي نرجعو نشوفو داكشي بلوز اون ديتاي. وكما قلت لكم راه كيعطيني دونك هاد العمليه اللي كنخلطوهم دوك لي فلور مع الماء وكنسخنوهم بدي ريزيستانس وكيطلع داك البخار، كيبقى ديك العمليه ديال التكاتف وكيعطيني داك الخليط اللي كنديرو ليه لا séparation في لو سيباراتور. La chaîne de mise en bouteille, elle est constituée principalement d'un poste de remplissage et de bouchage. L'alimentation de ce poste en bouteille se fait par un tapis roulant
muni de supports à pas réguliers pour le maintien des bouteilles. Cette partie ne sera pas traitée. Donc, avec la partie de remplissage, le fonctionnement du ballon. Donc, la partie à traiter est le fonctionnement du ballon. Description du ballon. Le ballon هو هذاك اللي كيهز هذوك لي بانيي وكيحطهم في هذاك لو شودرون في هذيك البلاصه اللي كنسخنوهم فيها. Le ballon est principalement constitué de un chariot entraîné par un motoréducteur M1 se déplace horizontalement sur un rail en forme de I. Donc on dit le moteur M1 كيقدر يدير هذاك يمشي لليمين ويمشي على اليسار أفقيا. Un tambour entraîné par un motoréducteur M2 sur lequel s'enroule un câble terminé par un crochet. Donc avec le moteur M2 qui dit le mouvement vertical باش نهزو هذوك لي بانيي ونحطوهم في le chaudron. Cycle de chargement des paniers. Au départ, le chaudron ne contient aucun panier. Donc هاد الجملة هادي إلا ملي غادي نقراو مازال هاد الكايت شارج ما غاديش نلقاو شي كابتور اللي كيحسب لي بانيي ولا شي كابتور اللي تيقول لي شودرون فيد ولا بلان ما كاينش. ولكن هاد الجملة هي إشارة. علاش إشارة لأنني من بعد لأن أنا غادي تشوفو غادي نبدا نحسب 5 د لي باني يعني غنعاود ديك العملية ديال هز حط فهادوك لي باني غنعاودها 5 د المرات. وفاش كنعاودو كنستعملو كيف ما شفنا هذيك القضية ديال ان كونتور اللي كيحسب هذوك لي زيتاب اللي غيتعاودو كنديرو هاد العملية ديال الكومباريزون من بعد. دونك هنا هاد الجملة ديال لو شودرون نو كونتيان اوكان باني إشارة أنه في البداية ما عندك تنسى ما ديرش ريسيت للكونتور ديالك يعني ردو زيرو الكونتور حاسب زيرو باني في الاول. هذا هو اللي كاين يعني فاش غادي نبغيو نديرو نبروغراميو الكونتور في ليطاب زيرو في ليطاب الاولى غادي يعني في ليطاب انيسيال غادي ندير لا ميز ا زيرو ديال لو كونتور. L'action sur le bouton départ cycle entraîne par ordre. Donc شنو هما les opérations اللي غادي يوقعوا عندنا؟ أولا l'ouverture du couvercle du chaudron par le moteur M3. أول حاجة غتوقع يتحل هذاك الغطاء ديال هذاك لو شودرون ديال داك لو شودرون اللي كنسخنو فيه يتحل. دونك كندير الموتور M3 هو المسؤول على أنه يحلو ويسدو. من بعد العملية الثانية لو شارجمون دو شودرون باغ 5 بانيي ان باغ ان. دونك غادي نهزو واحد مورا الاخر لي بانيي ديالي وفي الاخر اش كنديرو لا فيرميتور دو كوفيركل دو شودرون. دونك هادو هما هادشي اللي كيكون عندي في الجراف سيت ديالي. Le crochet initialement en position basse décrit un cycle en U renversé. Donc هنايا تعطوني معلومات إضافية على كيفاش لو سيستيم غيبدا. دونك هنايا لو كروشي خصو يكون في البداية في بوزيسيون باس. غنشوفو من بعد لي كابتور اللي عطيني لا بوزيسيون باس وقال لك il décrit un cycle en U renversé. دونك هذاك لو كروشي تيدير واحد الديبلاسمون على شكل U مقلوبة. دونك كيكون لتحت زعما تخيلوا الحرف لا لتر U مقلوبة بالمقلوب. دونك تيكون لتحت تيبداو بيه لتحت تلصق فيه شي واحد هذاك لو باني. دونك هنايا هادي لوبيراتور هو اللي تيديرها كيطلع هو دار هذاك الضلع الاول ديال لا لتر او مقلوبه كيمشي على اليمين ياك كيمشي على اليمين وكيعاود ينزل وتيحط هذاك لو باني في لو شودرون. دونك كيدير هاد العمليه بحال الحرف او مقلوب. دونك هذيك لا لتر او رونفيرسي كتعني انني خصني نبدا عاوتاني اغوش. دونك نبدا به اغوش اون با. دونك حنا عرفنا دابا ان هذاك le ballon, donc le crochet se compte à gauche ou en bas. Pour compter le nombre de paniers, on utilise un compteur C1 modulo 5 incrémenté à la fin de chaque cycle de chargement. Donc هنا هما تيقول لك دير ليا استعمل ان كونتور اللي غادي يدير هادشي هذا. Caractéristiques techniques, les actionneurs et les capteurs. Donc les actionneurs, on dit les trois moteurs. Donc le moteur M1 pour le déplacement horizontal, le moteur M2 pour le déplacement vertical et le moteur M3
pour l'ouverture et la fermeture du chaudron. Donc chaque moteur a donc, deux sens de rotation. Donc, pour chaque moteur, on va utiliser par la suite deux contacteurs pour chacun des moteurs. Donc pour les actionneurs. Pour les capteurs, on nous a donné les différents capteurs. Donc capteur H pour la position haute, capteur B pour la position basse, capteur D pour la position de droite, capteur G pour la position de gauche, capteur O, il signale le couvercle ouvert, et le capteur F, il me dit que le couvercle est fermé. En plus de ça, on a un bouton d'arrêt qui provoque l'arrêt de toute l'installation, bien sûr à tout moment. Et en plus de tout ça, pour la signalisation, un voyant lumineux H1 indique l'état de marche. يعني فاش يكون خدام لو سيستيم ديالي راه كتشعل عندي لا لامب H1 وفاش يكون لو سيستيم طافي دونك un voyant lumineux H2 clignote indique l'état d'arrêt. نحاولوا نجاوبوا على هادشي هذا. السؤال الأول: sur votre feuille d'examen, établir le tableau d'affectation des entrées et des sorties. دونك شنو غندير انا هنايا؟ غادي نحط واحد لو طابلو ياك اللي غادي نحط فيه كاع لي زونطري ديال لو سيستيم، لي زونطري ديال لو سيستيم كاملين اللي هما غيكونوا هما لي كابتور، ولي سورتي ديال لو سيستيم اللي غادي يكونوا هما شكون؟ هما لي زاكسيونور. دونك هنايا لي كابتور هما اللي عطاوني هنايا عطاوهم ليا كاملين. بالنسبه لي زاكسيونور عطاوني غير لي موتور. دونك انا هنا لان الموتور تيدير جوج لي زاكسيون، كل موتور كيدير جوج لي زاكسيون، دونك انا كل موتور عطيتو جوج ديال لي سميتهم ديال لي كونتاكتور. هنا بما انهم ما عطيناهمش في لي دوني، دونك داكشي كتبت بين قوسين كل واحد شنو كيدير باش اللي كيصح ليا الورقه ديالي يفهمني علاش كنهضر. دونك انا كنعطيهم لي زادريس ديال لوطومات. دونك هنايا هادشي هذا راه هي بحال كنجاوبوا على ديك لا طابل دو منيمونيك. دونك لا طابل دو منيمونيك اللي كنا شفنا ديجا. دونك سي لا ميم شوز. دونك كتدخل كل حاجه باش كتقول لوطومات كل اونطري فين كاينه وكل سورتي فين كاينه. دونك هذا هو الجواب على هذا السؤال هذا. السؤال الثاني: à partir des éléments déterminés ci-dessus, tracer le graph-set de niveau 2. دونك انا غادي ندير الجرافسيت ديالي. دونك كنبدا الجرافسيت ليطاب انيسيال، راه لو سيستيم حابس. دونك لاكسيون اللي غتكون هنايا هي H2، دونك لا لامب H2. بالنسبه لو كلينيوتمون ما عندي كندير نشير ليه هنا في الجرافسيت، ولا حتى في البروغرام ما عندي كيفاش نشير ليه الا كنت غادي ندير البروغرام في الورقه. ولكن راه كيفاش كندير الكلينيوتمون في اللوجيسيال بهذيك القضيه ديال ميمونطو دو كادونس. دونك ترجعوا ليها وتشوفوا كيفاش. ولكن في الامتحان هكا كتابيا راه ما عندك كيفاش دير تبين هذاك لو كلينيوتمون. دونك هنايا الشروط البدئيه اللي عندي كيخص يكون هذاك لو كروشي اون با، يكون ا غوش، يكون لو كوفيركل فيرمي لانني غنحلو من بعد، وندير لو ديبار سيكل. دونك هادو هما لي كونديسيون انيسيال. دونك ملي تجمعوا هاد لي كونديسيون شنو كيوقع؟ اول حاجه قلنا شنو هي l'ouverture du couvercle. Donc l'ouverture كنديرها بهذاك le moteur M3. دونك هنايا سميتو لو كونتاكتور ك M3O. وبالنسبه لكاع لي زيتاب اللي غيجيو، لي زيتاب اللي فيهم لو سيستيم خدام، درت لاكسيون H1 لا لامب H1 اللي سينيال لا مارش راه خدامه. وفي كل ايطاب غتلقاو من بعد ليطاب 1 انني ممكن نورك على لاغي يردني ليطاب 0. دونك بلا ما نبقى نذكرها كل مره. دونك هنايا ندير لاكسيون ديال لوفيرتور حتى كيف تفتح باش نعرفها بلو كابتور او هو تحل. كنجي دابا شي واحد راه لصق ليا هذاك لو باني ديالي. ودابا هاد لي زيتاب من بعد جوج اللي هنايا غنشوفوهم من 2 حتى 8، هادو هما لي زيتاب اللي غيبقاو يتعاودوا 5 د المرات، اللي هي هز لو باني ديه وحطو في لو شودرون ورجع لا بوزيسيون انيسيال. دونك هنايا ليطاب 2 كنهز فيها لو باني. دونك ام 2 ام هو داك لو كونتاكتور درتها في لو طابلو قبيله في السؤال الاول، هو اللي كيدير لا مونطي. دونك لو موتور ام 2 كيدير لا مونطي حتى كيوصل لا بوزيسيون اوت ياك.
تما شنو غيدير لافونس فيغ لو شودرون. دونك غادي يمشي في الاتجاه ديال اليمين حتى كيوصل لو كابتور ديال لا بوزيسيون دغوات اللي هو دي. من بعد عاوتاني في ليطاب 4 اش غيدير لا ديسونت. دونك ام 2 دي كيدير لا ديسونت حتى كيوصل لا بوزيسيون باس. ها هو دابا حط ليا لو بانيي في لو شودرون. اش غيدير دابا؟ خصو يرجع لا بوزيسيون انيسيال باش نقدر نعاود. دونك في ليطاب 5 كنعاود نطلع لو كروشي ديالي حتى لا بوزيسيون اوت. كنردو روتور اون اريير بكا ام 1 ار في ليطاب 6 حتى كيوصل لا بوزيسيون غوش. وتما كنعاود ننزلو كا ام 2 دي كندير ليه لا ديسونت حتى كيوصل لا بوزيسيون باس. وهنايا كنوصل ليطاب 8. هنا في ليطاب 8 عندي 3 الاحتمالات. يا اما نورك على لاغي كنرجع للزيرو، يا اما كندير هنا لو تيست على لو كونتور. يعني هنا فين كندير العمليه ديال لا كومباريزون، هنا فين غندير الكومباراتور ديالي. الكونتور راه غادي نشوفو كيفاش غنبروغراميوه في البروغرام. دونك الا كان الكونتور ديالي حاسب قل من 5 مازال ما وصلش ل5، يلا درنا الدوره الاولى، اش غيدير؟ غيردني ليطاب 2 ويعاود عاوتاني يهز لو باني الثاني والى اخره ويحطو في لو شودرون ويرجع بلاصتو. وهنا تيشوف وصل ل5 مازال، يلاه وصل مثلا ل2 يزيد يعاود عاوتاني حتى تيوصل للباني الخامس. اون فوا كيوصل للباني الخامس صافي كمل 5 د لي باني راه عمر لو شودرون. كندوز ليطاب 9. اش كندير في ليطاب 9؟ فيرميتور دو كوفركل. دونك هذيك ام 3 اف فيرميتور دو كوفركل حتى كنعرفو تسد بلو كابتور اف. هنايا يعني يا اما لو كابتور اف يا اما لاغي اللي وركت فيهم عليه راه غادي يردني ليطاب انيسيال ونعاود ديك الساعه. دونك فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه للغراف سيت راه بسيط. Question 3. Élaborer le programme qui gère le fonctionnement de ce système en respectant la syntaxe propre à l'automate programmable industriel utilisé. Donc هنايا غادي نصاوب البروغرام ديالي. البروغرام كنبدا دائما بالانيسياليزاسيون. دونك هذاك السطر اللي كيتعاود دائما ام 100.0 ام 100.1 يعني سيت ديال ليطاب 0 رمزت لها ام 00. ومن بعد كندير ليفولوسيون ديال لو غراف سيت. دونك هنايا كنتبع الغراف سيت ديالي ملي كنوصل ليطاب 0 وكيتحققوا عندي الشروط بي و جي و اف و ديبار سيكل كنشعل ليطاب اللي موراها وكنطفي ليطاب 0. ملي كنوصل ليطاب 1 هنا عندي جوج اختيارات، يا اما نورك على لاغي راه غادي يصيفطني غادي يدير سيت ديال ليطاب 0 وغادي الريسيت ديال ليطاب 1 يطفيها، اولا الا تبعت الغراف سيت وركت على يعني خدم ليا لو كابتور او كيشعل ليطاب اللي موراها ليطاب سويفونت اللي هي ليطاب 2 وكيدير ريسيت ديال ليطاب 1 وكنبقى غادي بحال هكا تنتبع الغراف سيت ديالي. دونك لا ميم شوز كتعاود حتى كنوصل يعني لي زيتاب كاملين. دونك اللي غادي تكون مختلفه عليهم هنا هي ليطاب 8. دونك مازال موصل. دونك هنا قبل ليطاب 8 دونك هنايا بما انني غنستعمل ديك لا فاريابل غنستعملها. دونك غادي نصاوب سميتو الكونتور ديالي. دونك الكونتور هو هذا اللي درت انا في الاخر. دونك الكونتور اشنو بغيت نحسب شنو كندخل ليه. دونك لونطري الاولى ديال الكونتور لونطري الاولى كندخل ليها داكشي اللي باغي نحسب انايا. دونك كما قلت لكم لي زيتاب من 2 حتى ل 8 كيتعاودوا نفس العدد د المرات نختار وحده فيهم. انا اختاريت هنا ليطاب 2. دونك فيما يدوز هو على ليطاب 2 غادي يبقى يقيد زائد 1. فهاديك الاس اشنو كندير؟ دونك هاديك كدير سيت يعني كتعطيه اكبر قيمه. ما غنستعملهاش انا ما نحتاجش ليها. انا باغي ندير ان كونتور ماشي ان ديكونتور. دونك نعطيها واحد لا فاريابل اللي ما غنستعملش مثلا ام 50.0. في زد دبليو شنو كندير الكونتور الحد ديالو حتى الا بغيتو يحسب مثلا بغيتو يحسب ل5 درت تما سي دياز 5. وفي الريسيت كندير لا ميزا زيرو دابا الكونتور هو مثلا الغراف سيت ضرب الدوره الاولى ديالو كامل درنا 5 د لي باني. واش غنرجع ليطاب 0 نبغي نعاود كنبغي الكونتور يرجع ا 0. دونك هي تما اش درت في الريسيت درت ليطاب 0 باش يرجع ا 0 ممكن نعاود عاوتاني نحسب 5 اخرين. في لا سورتي ديال الكونتور كندير نعطيه اون فاريابل. دونك ديك ام دبليو 10 هي اللي غادي نبقى ندخل في الكومباراتور من بعد.
دونك ملي غنوصل ليطاب 8 غنحتاج لو كومباراتور. دونك هنايا غادي اون فوا كتوصل ليطاب 8 كيشعل ليا لي كومباريزون ديالي كاملين. دونك عندي ان كومباراتور ديال الاصغر، كتدخلي لا فاريابل الاولى اللي هي هذيك لا سورتي اللي كتخرجت من الكونتور ام دبليو 10، كنقارنها مع 5. كانت اصغر اش غيدير؟ غادي يصيفطني ليطاب 2، دونك سيت ديال ليطاب 2 وريسيت ديال ليطاب 8. ما كانتش اصغر راه ما غيدير والو، غيحبس تما. كي تيستي عاوتاني السطر الثاني، راه تيتيستيهم بثلاثه في دقه واحده. كانت ديال تساوي، غيشعل ليطاب 9 ويطفي ليطاب 8. دونك هو السطر اللي غيخدم. وركتي على لاغي راه غيصيفطك ليطاب انيسيال ويطفي ليطاب 8. وفي ليطاب 9 هنايا شنو عندي اما تورك على لاغي اما الكابتور اف. دونك بجوج بهم تيصيفطوني لنفس الحاجه اللي تيصيفطوني ليطاب 0 وكنطفي ليطاب 8. دونك انا ساليت ليفولوسيون ديال الجرافسيت وبروغراميت الكونتور ديالي ودرت لا كومباريزون اللي وصلت ليها. دابا شنو باقي لي لي زاكسيون. دونك لي زاكسيون انا كل اكسيون كندير قدامها لي زيتاب اللي كاينه فيهم. مثلا لا لومب اش 2 فين كاينه في ليطاب 0، لا لومب اش 1 كاينه في لي زيتاب كاملين، دونك كنديرهم كاملين اون باراليل اللي وصلت ليها كتشعلها ايتترا حتى كنسالي les actionneurs ديالي كاملين. Question 4. Tracez le schéma de raccordement de l'ensemble capteur et préactionneur. دونك هنايا هذا راه ديجا جاوبنا عليه. هنا باش نجاوب على السؤال كنرجع للسؤال الاول، كنجبد داك الطابلو اللي عطيت فيه انا لي زادغيس اللي بغيت وكنرسم هنايا واحد الرسم مو بساط بحال هذا الشكل هذا ديال لي زونطري. دونك كل اونطري كنعطيها لادغيس اللي عطيتها في الطابلو. دي بارسيكل عطينا او 00 نعطيه هنا لونطري 0 ايتترا. كل وحده فيهم كنعطيها لادغيس ديالها بالنسبه لي زونطري. وكندير نفس العمليه بالنسبه لي سورتي. كل وحده من دوك لي سورتي اللي درت في الطابلو كنعطيها لادغيس اللي عطيتها في الطابلو. فوالا كنرسم رسم مبياني بسيط بحال هذا الشكل. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد التمرين اللي كنا شفنا فيه الموديول ديال لوطومات بروغرامابل. دونك بالنسبه للاسئله 5 و 6 دونك هما اسئله اللي هما يعني تطبيقيين.